يبيعوا حتى 40% اخرى ويهنيونا، خليونا نعيشوا ولادنا بخير. كما باعوا ديك 60% يبيعوا ديك 40%. وكرارس كرارس كرارس. خاص تراجع الاوراق ديالك باش تعرف الجمهور ما عاجبوش هذا الشيء هذا، راه ما عاجبوش هذا اللعب هذا. هذا الشيء شحفنا انا شحفنا عباد الله. انت باش تشوف لعابه كرارس. نفاش ما بغيتيش تلعب، نفاش ما بغيتيش تلعب، كتمرقل علينا، ماشي حشومه. الراجل هادي راه الراجل العام اللي فات احشم نسب. هذاك العام اللي فات قال لهم زيدوني زادوا ما عادش. والنفاش كتنافى ما بغيتيش تلعب، حشومه هادشي حشومه. باش تعرفها فريق كبير، اي فرقه كيكون عندها ال finale ضد الرجاء، يعني البطولة كل فرقه عندها finale. ملي كتلعب مع الرجاء كيكون عندها finale. هاد الفرقة هادي الماتشات كاملين وهي كتلعب ديما لقدام بخير، امور عندها طيبة. جات رجعوا اللور كيضيعوا في الوقت، من يسال الحكم كيطيحوا كينعسوا كيف ما قال الاخ. يعني هاد المشكل هذا كتعرف ماشي مشكل، شنو غادي نديروا؟ ما عندنا ما نديروا، هذه هي الكره. لا ما راضيينش على هذا الاداء، ولكن الحمد لله كان التعادل. اليوم الفرقة ما لعبتش مزيان صراحة الله، ولكن الحمد لله خرجنا بتعادل.